السلام عليكم، وش راكم؟ راني جبت لكم تشكيلة جميلة وجديدة لسنة 2024 مع هاد les sabots. شوف هاد ال sabot الابيض، ال marron، ال blanc اللي شفناه من قبيله، ودوك شوفوا ال marron شحال شباب. فيهم toutes les couleurs. هادو يليقوا العيد الاضحى المبارك، يليقوا في المناسبات السعيده، عقيقه، يعني خفاف بالبزاف. كيما هذا في ال rose، شوفوا شحال شباب la couleur rose، يديروا 1800، 180 الف. كيما هاد le noir تاني شباب، نفس التشكيله، الالوان تختلف، les couleurs برك sont différentes. هذا فيه، شوف le noir اللي قدامه باج تاني شباب، هذاك الكريم. كاين même هاد الموديل شباب بزاف، هذا مليح وحده في تلبسوه في العيد مهيبة ولا حفل، يعني عقيقة، ولا جاي خفيف ومليح المناسبات. كاين تاني تيك les claquettes، هادو تاني شابين، يديروا 130 الف، فيهم les couleurs. كاين هذا noir وكاين la couleur في ال doré تاني شابين بزاف. نتمنى لكم فرجة ممتعة مع هاد التشكيلة الجميلة لسنة 2024. ما تنسونيش بال j'aime والضغط على زر الاشتراك. سلام.